لو نفسكوا في حاجة حلوة ولذيذة وأول مرة هتدوقوا زيها يبقى مفيش قدامكوا غير الوصفة دي بقى كيكة الفراولة اللي مش هتلاقوا زيها في أي مكان تاني. دي بقى عبارة عن كيكة بسيطة خالص زي كيكة القشطوطة، والكيك ده بقى غرقان في شربات فراولة وعليه طبقة كريمة حلوة كده من فوق وعليه صوص فراولة من فوق. جنان. هنعمل المكونات دي كلها مع بعض في الفيديو ده، بس ما تنسوش تتابعوا الفيديو للآخر وتعملوا لايك وشير عشان يوصلكوا كل جديد. والطعم ايه حكاية، وتعالوا نجيب الموضوع من البداية. اول حاجة هبدأ بيها هو صوص الفراولة، وده هبدأ بيه من اليوم اللي قبل اللي هعمل فيه الكيك. هجيب كيلو فراولة واغسلها كويس واقطعها مكعبات صغيرة خالص بالشكل ده، واجيب علبة فاضية وانزل بطبقة فراولة وعليها طبقة سكر مطحون، طبقة فراولة وطبقة سكر مطحون لحد ما اخلص كل الكمية اللي عندي. اقفل العلبة واسيبها في التلاجة لحد تاني يوم. هنجيب 4 بيضات وهننزل عليهم بكوباية سكر، شوية فانيليا، وهنضربهم لحد ما لونهم يبدأ ان هو يبقى فاتح قوي والكمية تزيد معايا كده. حجم البيض بدأ ان هو يزيد معايا ولونها بدأ يفتح خالص. بصوا القوام، والاهم من ده كله ان السكر داب في قلب البيض. خلاص كده المضرب مش محتاجينه تاني. هجيب كوباية وربع دقيق، نفس طريقة الكيك بتاع القشطوطة. نفس الكوباية اللي عايرت بيها السكر هي اللي بعاير بيها الدقيق. وطبعا انا مشغل الفرن من ساعة ما بدأت اضرب البيض. هحتاج بالظبط معلقة الا ربع بيكنج باودر او 10 جرام. مهم جدا بقى ان احنا اول ما ننزل بالدقيق على البيض والسكر ننجز في الوقت، ما نخليش البيض والدقيق والسكر التلاتة ان هما ياخدوا وقت طويل قبل ما يخشوا الفرن. عايزين ندخلهم الفرن باسرع وقت، ده هيحسن من النتيجة النهائية. هبدأ بقى اقلب كله مع بعضه لحد ما الدقيق يختفي في قلب الخليط. طبعا انا مطلع المكونات كلها من قبل ما اشتغل بحوالي 3 ساعات. طبعا المرحلة ديت ما بتحتاجش مضرب بيض خالص. جيب بقى الصينية اللي انا متعود ان انا اعمل فيها الكمية دي وهنزل بالخليط كله. هبدأ ان انا بس اخبطها حوالي 3 أو 4 ضربات كده علشان تطلع اكبر فقاعات جوه الكيك. انا مش عايز اطلع الفقاعات كلها بس كده. هندخلها الفرن على حرارة 170 او 180 لمدة نص ساعة او 35 دقيقة. وعلى بال ما الكيكة تخلص هنبدأ نجهز صوص الشربات بالفراولة. يلا بينا. وعشان اجهز الصوص بتاع الشربات هنزل بكوباية الا ربع سكر، عليهم كوبايتين مية. هنسيب الشربات يغلي لمدة 5 دقايق وبعد كده هننزل عليه بعصرة ليمون خفيفة. بعد كده هنطفي عليه وننزل عليه بمعلقة جلوكوز، وبعدين هننزل عليه بسيرب الفراولة ده. سيرب الفراولة ده انا عملته كأني بعمل مربى فراولة بالظبط. يعني جبت شوية فراولة وسكر، سبتها على نار هادية تاخد وتدي مع نفسها، وبعدين ههرسها بهرسة البطاطس، وبعدين انزل عليها بعصرة ليمون صغيرة واصفيها في اصغر مصفى عندي لحد ما تطلع بالشكل ده. الصوص ده حاجة تانية خالص. هاخد منهم شوية على الشربات واقلب لحد ما اوصل للون والطعم اللي انا عايزه. هنسيب شربات الفراولة كده اول ما يبدأ يغلي هنطفي عليه ونسيبه لحد ما يبرد خالص. هنجهز بقى الكريم شانتيه، نص كوباية كريم شانتيه خام، ونص كوباية سكر مطحون، ونص كوباية لبن متلجة، وعليهم رشة فانيليا خفيفة، ونضرب كله مع بعضه. هنسيبها في التلاجة لحد ما الكيكة تبرد ونبدأ نستخدمها. الكيك كده خلاص هنسيبه لحد ما يبرد خالص والشربات كمان يكون برد خالص، وبعد كده نبدأ نخلطهم على بعض ونكمل. كده الكيكة بردت شوية، هنبدأ ان احنا هنطلعها من قلب الصينية ونبدأ نشيل ورق الزبدة. يعني اخف كيكة ممكن تدوقوها في حياتكم. نبدأ بقى نخرمها كده تخريمات خفيفة، وبعدين بقى ننزل بشربات الفراولة اللي احنا عملناه. هنسيبها في التلاجة لمدة ساعة بس كده تبرد خالص، وبعد كده نبدأ نكمل. كده الكيك بردت معايا. بعد كده هبدأ أنزل عليها بالكريم شانتيه. هوزع الكريم شانتيه في الصينية، وممكن نستبدل الكريم شانتيه ده بكريمة لباني أو قشطة بلدي، هيكون أفضل بكتير.
وبعد كده هننزل بسيرب الفراولة ده، وبرضه هوزع صوص الفراولة بحيث ان هو يغطي طبقة الكريم شانتيه كلها. وديت بقى الفراولة اللي احنا عملناها من امبارح. بصوا بقى نزلت الصوص بتاعها ازاي. الصوص ده بقى هنزل منه بأي كمية، وممكن نخليه في طبق على جنب وينزل مع تقديم الكيك. وده شكلها بعد ما خلصت، بجد شكلها رائع. مش ممكن هتتوقعوا ان الجمال ده انتوا اللي عاملينه بايديكم. شكلها جامد جدا، انا متفائل لها جدا جدا جدا. نبدأ بقى نقطع وندوق. طرية قوي من جوه. لو انتوا شايفين اللي انا شايفه. ايه ده انا متهيألي يعني الوصف الصورة وصل لكم. انا مش هقدر اتكلم لان مفيش كلام هيجي بعد كده. الكيك شارب من الصوص لما قايل يا بس، والكريم شانتيه والصوص اللي فوق بقى. الصوص اللي فوق ده بقى حاجة تانية خالص. ندوق ولا بلاش؟ انا شايف ان بلاش خلاص، مش محتاجين حاجة اكتر من كده. بس هندوق برضو عشان كنا هدوق. بسم الله. مجرمة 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 مجرمة. مش ممكن. انا ما توقعتش ابدا ان هي تطلع بالطعامة دي. بجد بجد تحفة. انصحكم تجربوها، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وتمنشنوا لحبايبكم اللي هتأكلوهم كيكة الفراولة دي. اشوفكم في فيديو جديد.